سلامة. سلامة خويا مخيلص، راك en forme لاباس؟ واش من en forme يا ودي، والله ما رقدت مليح. تعرف انا كيما كان الصوت تاع الرصاص في الليل ما نرقدش مليح يا خويا. كاين vote غدوه ان شاء الله. هاي الله يعاونك. هاي بسلامة تزاير. او خويا مخيلص، ça va؟ واش من ça va يا ودي، تحرقت لي التلفزيون مانيش مليح يا خويا. انا موالف ندير شوية حركات رياضية مع هذيك تاع صباح الخير، اليوم ما درتش، مانيش مليح يا خويا. او خويا مخيلص، الدار فيها ريحه هبلي يا خو. اه oui يا اخي، غير بلوم بلوم، واش بيك؟ اسمع، والكوكوني في شعري راه يبان. او راك للو يا شباب. الله اسمع، يسلمك. رانا نهبلو في رشيد، قلنا له الفريق الوطني ما كاين والو. يا وقي وما كان والو الفريق ما كان الوطني. والو. شبيه هذا؟ كرة القدم حبست في الماتش تاع الالمان في 82، مو حال دوكا زعما نطلعوا المونديال ولا؟ مهبول نتايا، مازال نروحوا المونديال من المحال يا خو. jamais يا خويا. اسمع. ما تمسخرش. قالوا لك تحوس على خدمة صح؟ واش من خدمة؟ انت قرا انت محينك، انا نحوس على خدمة وعلاش بابا انا رئيس باش نلقى خدمة؟ واش بيه؟ يا مخيلص، يا مخيلص، لك واش لقيت يا؟ واش هذا؟ هذه طالع يا رشيد يا، قال لك قشرها منا وتاكلها منا اخو. سمعت والو، تكون بومبا هذه. شنو؟ وين على بومبا؟ بالك بومبا؟ اوه لا سلامة تشوش. اوه خويا مخيلص، واش راك؟ الله يحمد رايك يا خويا. كاش ما قديت لنا؟ يا ودي يا ربي، اربع حبات ولاد الدجاج وحبه pamplemousse، ها هو الصح لي. الله يبارك، راك قديت طريبيا. يا ودي في سوق الفلاح سيفولي، قالوا لي لازم تدي اربع حبات ولاد الدجاج تدي معاهم برويطه يا حبيبي. المهم انت يا لاباس راك مليح؟ راك تشوف، والله غير راني نستنى في الرشيد، عطاني rendez-vous على 10، ما قاليش واش من نهار، راني كل يوم هنا نستنى فيه حتى نحكمو. هو هذاك تبدل، هذاك من نهار شرا هذيك العفسة الطويلة. وشنو؟ هذيك اللي شغل جاية بيضة وفيها بيبان ويحطوا داخلها الماء بارد منها. فريجيدار. من نهار شرا هذا تبدل ولا يحصروا حاجة عظيمة يعني. كاينه اخويا مخيلص، والله غير كاينه منها. اسمع حقا فكرتني، هذوك les poses اللي صورتكم انا خرجتهم، والله غير حبيت نشوف كيفاش. اويهو ما تفكرنيش يا محينك، 3 سنين وال pellicule عند الصوار، ومن بعد نهار رجع لي التصاور رجعهم لي كامل عينينا مغمضين، ولا عبا كانوا التصاور اللي خرجوا شغل اللي يصور يحط يدو هكذا يا ما la faute تاعو هذا. la faute تاع الصوار، انا قلت له دوك تريقليهم لي دبر راسك يا اسمع، بالك زعما يقول لك الصور la faute تاعك ولا مريض انت يا محينك، قلت له تريقليهم لي بالسيف انا يا خو. جاب لي ربي الصوت هذاك تاع الكلاشينكوف S 352 B. راك غلط يا حبيبي، هذا كلاشينكوف S 200 352 C، parce que رصاصة في la fin دارت شبيه. كاينه خويا مخيلص، هو الكلاشينكوف تعرف خير مني على كل حال. الحمد لله انا يا spécialité بيا. على بالي يا خويا. قال لك ماتوا 700 البارح يا خويا. هذا ما كان راهو الامن الله يبارك يا خويا. شوف نقول لك حاجة، خلينا مع هاد الحكايات. خطيك اسمع يا محينك، البارح ستاد 5 juillet مطرطق، ما كاش كاع وين تقعد يا محينك، قلبناها. bien sûr الفيس دايما ستاد مطرطق. ماشي الفيس، الحفلة تاع الشاب حسني يا محينك، تعرف قلبناها يا خويا. بصح الفيس غدوه هما تاني طرطقوا ستاد غدوه. هرب. قلت لك الغنية الاخرى تاع الشاب حسني راح تقلب الدنيا يا محينك. مريض انت يا ما توقفش مع تاع المازوني خوك طرافولتا يا. يمشي مريض حسني، خرج deux albums في النهار يا اخي، حلاب يا اخي. شنو حليب؟ يا اخي هذه كلمة جديدة هذه يا حبيبي. اسمع هذاك ماشي بابا سالم ولا غير هو ياها. اصبر شو نعطي له شوية دراهم. عندك 500 عندك. اسمع هذاك اللي مليكة ماشي نسيبك. والله غير هو يا فوديل، يا فوديل. ما يسمعكش، اصبر شو. يا فوديل يا ولا روح. العشية يا حسرة. اسمع قال لك في الماريكان يا وداروا خدي تليفون صغير رفدوا معاك. كيفاش تليفون بلا الخيط؟ يا ودي والله غير داروها، قال لك ما فيها afficheur، تعرف شكون عيط لك قبل ما تريبوندي. يا اخي جايح يا اخي بوجادي يا اخي، وكيفاش بلا الخيط منين تجوز الهضرة؟ صدقني غير داروه. يمشي تربح على روحك، خاص غير تقول لي داروا كاش حاجة زرقاء فيها تصاور هكذا والناس تكومونتي منها، خلينا حنباب. لا حاشا انا ما قلتش هكذا، بصح تاع تليفون والله غير كاينه منها. وقيلا مجاويه محينك. اسمع راهو دق ناقوس الخاطر راه. والله يا روح. كنت هارب اهبط في الارض، كاين الماء يا شاف سروال جين جديد، اهبط وبلع فمك اهبط. ربعة تاع العشية couvre-feu واش تقدر برا؟ ما فوقش باللي لحقت الربعة. مع من راك نتايا؟ راني معاكم انتوما. شكون هنايا؟ الدولة، في الدولة. في الدولة؟ الارهاب، vive الارهاب. فاهم راك مع من راك. راني معاك يا خويا. واذا انتم الجماعة اشهدوا ان لا اله الا الله محمد رسول الله، واذا انتم الدولة البارح كنت سكران انا خاطيني. افت عليا ديهم كاع كيما راهم. امشي اطلع اطلع زيد جيب هذا. واسمو باباك؟ محمد. واسمها يماك؟ ما جبدليش يما. اهدر. فاتحة عيد سعيد زيد le premier août 47. الجلدة تاعك نسلخها لك لو كان ما تستعرفش. خاطيني انا politique هذه علاه. جانا تقرير باللي خطره صليت الفجر في الجامع. كنت صغير ما نعرف صلاحي يا خو، دوكا خاطيني، دوكا راني نشرب راني نسطل، خاطيني قاعد العفايس. وليد عمك هذاك اللي راه يدير في المشاكل. وليد عمي واش دخلني فيه؟ روح احكمه. ندوك انت في بلاصتو. مخيلص بن شاقور راك متهم به. اولا زعزعة الامن القومي، ثانيا اشعال الفتنة بين عناصر الشعب، ثالثا التهديد بنسف الاقتصاد الوطني، خامسا الاعتداء على البيئة والمحيط الغربي مما يؤدي إلى التعتيم عن مفهوم الحضارة وصنع البلبلة في أمريكا. بناء على تهم هذوما قررنا نقدموك المحاكمة العسكرية. oui وراك سير يا خويا، واش راح نقول لك؟ اسمح لنا بزاف بزاف، شبهناك الواحد صار ماشي نتايا. الله غالب، هذه هي الجزائر. تلقاه راح تلقاه، c'est bon c'est bon تلقاه. والله غير كان الناس ملاح مخيلص مسكين. الله يرحمه مسكين. هيا اوجه مخيلص. السلام عليكم خويا مخيلص، غير الخير واش صرالك؟ سلامات سلامات، ظهري باك تكسر يا خو. يا خويا سلامة راسك يا خويا مخيلص. الله يسلمك الله يسلمك، انا تسمحوا لي نروح باش نفوطي دوكا يا خو. عذبوه شوية خلاص رايح يفوطي. لا ماشي ال vote تاعهم، ماني على ال vote تاع راديو البهجة يا خويا. ياك تعرف الغنية تاع بوليفان هذيك تاع كي يكون راقد هكذا وينوض يقول لها محال عمري ننساك. هذيك الغنية لازم تقعد في المرتبة الاولى يا خويا. يا خويا مخلص في هذه الحالة ورايح ال cabine téléphonique. هذه اللي قال لك ضربت بوليفان في الظهر ولا الزهر خيط سبيب تخربل يا. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا هو فاميلتي عامل نظافة، قلت لك كاش ما تعاونوا بدراهم ولا عاونوا مسكين والله. اي ما تنساوش تابونيو في la chaîne YouTube، كليكيو عليا، كليكيو هنا كليكيو هنا هكذا باش الفيديو تلحقكم غير تخرج في رمضان ومن رمضان. اي كاين les vidéos قوة راهم جايين، غير ابونيو. ايا واش راك تستنى؟ ايا cliquez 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 هنا.